كيف لو قارنا بين جهاز الايفون 12 برو وجهاز هواوي الميت 40 برو؟ كيف النتيجة بتكون؟ ترى الموضوع مختلف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومقارنة ما بين الهواوي ميت 40 برو والايفون 12 برو من ابل. الحين الجهازين هذول هما برو وبرو، وايضا لازم اوضح من البداية انا ما اخذت البرو بلس من هواوي ضد ال 12 برو ماكس من ابل. الحين لا، قاعدين نتكلم على اقوى الاجهزة المتزنة المفروض من كل واحدة من الشركات. وقبل ما ابدا في المقارنة اذكر دائما لغة الارقام اساس هذه المقارنة، وامشوا معي فيها، واذا لقيتوا نقطة ترجع في احد زوايا المقارنة لجهاز غير اللي انا سويتها بالتأكيد تمموا هذا الامر معي وشوفوا النتيجة معكم كم بتطلع واعطوني اياها في التعليقات. وخلوني اول شيء اروح للتصميم، والميت 40 برو محافظ تقريبا على فلسفة هواوي في تصاميم الميت مؤخرا. الجهة الامامية تيجي بشاشة كاملة منحنية حتى 88 درجة، والشاشة نفسها فيها ثقب عريض يحتوي على الكاميرات الامامية. حواف من الألمنيوم، تمتلك زر التشغيل الجانبي الأحمر مع عودة أزرار رفع وخفض الصوت. الجهة الخلفية من الزجاج المطفي وتعكس ألوان الطيف واللي بصراحة رايقة، مع دائرة تحتوي على الكاميرا الخلفية وهواوي تسميها السبيس رينج كاميرا. أما الآيفون 12 برو فيجي بشاشة كاملة مع نتوء علوي يحتوي على الكاميرا والمستشعرات. التصميم جديد هذه السنة، والشاشة نفسها تمتلك درع سيراميكي يقاوم الضربات بشكل أفضل. من الجهة الخلفية يجي بواجهة زجاجية مع مربع في الزاوية يحتوي على الكاميرات الخلفية. الإطار مصنوع من الستينلس ستيل اللماع، وأيضا هذه المرة أصبح أسمك وأكبر وصار يشبه إطار الآيباد برو والآيفون 5 لو رجعنا بالتاريخ. ولكن من الأجيال الحالية أكيد الآيباد برو كلوحي، فلسفة التصميم نفسها اللي موجودة في الآيفون 12 برو. طيب الكفة ترجع عند مين؟ الجهازين فخمين جدا، وكل واحد يمتلك لمسة جميلة وفخمة في التصميم. ما في نقطة ضعف بتصميم أي واحد فيهم، بالعكس كل واحد جاب أقوى ما عنده من ناحية التصاميم، وكل واحد لمسكتوهم بيدكم بتلاحظوا أنه بالفعل هذا جهاز راقي، فنقطة لكل واحد فيهم. ولكن لما أجي للشاشة وأشوف المقارنة ما بين الجهازين، وأبدأ أنه الشاشة حقت الميت 40 برو أوليد تجي بمقاس 6.76، تشكل 94.1% من الواجهة الأمامية، وبدقة 2772 في 1344. كثافة بكسلاتها 456 بكسل في الإنش الواحد. الشاشة تجي بتردد 90 هرتز، وهذه ميزة في الميت 40 برو. وأيضا في تردد لمس يصل إلى 240 هرتز على نفس الميت 40 برو. انتقل الايفون 12 برو وشاشة الأوليد اللي مسماها عند ابل السوبر ريتينا اكس دي ار، مقاسها 6.1 انش، تشكل 86% من الواجهة الأمامية. الشاشة تجي بدقة 2532 في 1170، كثافة 460 بكسل في الإنش الواحد. الشاشة تدعم الدولبي فيجن والاتش دي ار 10، وبرضه تدعم ميزة الترو تون. الحين يوم أجي أقارن ما بين الاثنين وأشوف كفة مين ترجح، بصراحة كل الشاشتين ممتازة وكلهم أوليد ويقدمون ألوان مشبعة وعمق سواد عالي. ولكن كون معدل تحديث الشاشة في الميت 40 برو 90 هرتز، هذا الشيء بيعطيه نعومة وسلاسة أفضل، فهنا الكفة بترجع عند الميت 40 برو، مع كل الاحترام والتقدير لشاشة الايفون 12 برو اللي تدعم الدولبي فيجن والاتش دي ار 10. ومن هنا أقول لكم لو لقيتوا مثلا إنه شاشة الايفون أقرب لكم باحتياجاتكم وما تفرق معاكم ال 90 هرتز، فابدأوا ضبطوا النقاط حسب ما أنتم تروا. انتقل للمعالج، ومعالج الميت 40 برو هو الكيرن 9000 ب8 أنوية ودقة تصنيع 5 نانومتر، يدعم ال 5G. وأيضا المعالج يدعم وحدة المعالجة العصبية ال MPU. والمعالج الرسومي هو المالي G78 مع 24 نواة في معالجة الرسوميات. الايفون 12 برو يجي بمعالج ال A14 بايونيك ودقة تصنيع 5 نانومتر، ويدعم ال 5G. معالجات ال A من آبل معروفة بكفاءتها وقوتها، وكثير ما كانت تحتل الصدارة في اختبارات الأداء، وأيضا تحتوي أكيد على وحدة معالجة عصبية MPU في نفس الهندسة حقة المعالج. انتقل لاختبار الجيك بنش 5. الميت 40 برو بصراحة ما قدرنا نثبت عليه الجيك بنش 5 رغم كل المحاولات اللي سويناها، لكن حنستخدم النتائج الموجودة في GSM أرينا. في النواة الواحدة حصل على 1020 نقطة، وفي الأنوية المتعددة 3704 نقاط. الايفون 12 برو حصل على 1590 نقطة في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة حصل على 4009 نقاط.
الكفة ترجح عند مين؟ كل المعالجين يقدمون أداء ممتاز على الاستخدام، لكن بلغة الأرقام وبالتأكيد معالج ال A14 بايونيك يتفوق من جديد على معالجات المستخدمة في منظومة الأندرويد، فالنقطة بتروح وبجدارة للآيفون 12 برو مع الاحترام والتقدير لمعالج الكيرن 9000 اللي جاب قدرات استهلاك بطارية مرة ممتازة. أروح للنظام وأقول إن الميت 40 برو يجي بنظام الأندرويد 10 وواجهة التشغيل اللي موشن يو آي 11 المميزة باختصاراتها. الواجهة تدعم شريط الاختصارات الجانبي، الإيماءات الهوائية. الواجهة أيضا ما تدعم متجر وتطبيقات جوجل الرسمي، لكن هواوي وفرت البديل من ناحيتهم اللي هو متجر الآب جاليري، واللي يعتبر البديل لمتجر جوجل، ولكن خدمات جوجل ما لها بديل في هذا الجهاز وللأسف ما يمديكم تثبتوها بشكل رسمي. ولكن هواوي ساعد في إيجاد متجر بديل من خلاله كثير من التطبيقات يمديكم تحملوها، وبرضه وفرت شيء اسمه البيتال سيرش، محرك بحث من خلاله تبحثوا عن تطبيقات الطرف الثالث وتثبتوها. وأكيد نقطة الأمان حتكون معيار عليه أكثر من خط. انتقل للآيفون 12 برو اللي يجي بنظام الاي او اس 14 اللي يقدم مزايا عديدة زي إمكانية إضافة الاختصارات الويدجتس مع التحديث الأخير، وإمكانيات التطبيقات الجانبية، وإخفاء صفحات الواجهة، وغيرها من المزايا الأخرى. أكيد الشيء المميز في الاي او اس 14 هو متجر تطبيقات الاب ستور الغني عن التعريف، واللي كمية التطبيقات فيه كبيرة جدا. وهنا الخطين اللي موجودين حمر تحت موضوع الأمان مع النظام ما هي موجودة أبدا، فالأمر آمن جدا على الآيفون 12 برو. طيب الكفة ترجع عند مين؟ كلنا يعرف أن هذه الفترة النقطة بتروح للآيفون 12 برو بسبب دعم أبل الكبير لنظام الاي او اس وتوفر التطبيقات الأساسية ودعم المطورين له، وأكيد الاحترام لنفس هواوي أنهم طلعوا الآب جاليري وقاعدين يستثمروا فيه بشكل كبير بالذات مع التطبيقات المحلية. انتقل للدخول الآمن، يعني طرق الدخول على نفس الجهاز. في الميت 40 برو يقدم عدة طرق للحماية، هي النمط، الرقم السري أو الرمز، وطبعا يدعم فتح القفل باستخدام مستشعر البصمة المدمجة في نفس الشاشة، ويقدم كفاءة جيدة في الاستجابة، وبرضه يدعم فتح القفل بالوجه لأنه في مستشعرات ثلاثية الأبعاد موجودة في الجهة الأمامية. ولو رحت للآيفون 12 برو فما في بصمة مدمجة على الشاشة، والطريقتين الوحيدة للدخول هي يا الرقم السري أو من خلال الفيس آي دي، ومعروف عن هذا النوع من القفل إنه أداؤه جدا عالي. الكفة بترجع عند الميت 40 برو لأنه يمتلك طرق متنوعة في فتح القفل زي البصمة المدمجة في الشاشة والوجه والرمز وغيرها، مع كل الاحترام والتقدير لكفاءة الفيس آي دي اللي موجودة في نفس الآيفون. وانتقل للكاميرات، وهنا اللي توقعت أشياء ولقيت أشياء كثيرة مختلفة عن توقعاتي. الحين لو رحنا لكاميرا الميت 40 برو فيجي في الخلف بثلاث كاميرات، عريضة 50 ميجا بكسل، عريضة جدا 20 ميجا بكسل، مقربة 12 ميجا بكسل، بالإضافة لمستشعر الليزر. أما في الجهة الأمامية فعندنا عدسة 13 ميجا بكسل مع مستشعر عمق الثلاثي الأبعاد. أما في الآيفون 12 برو فيمتلك ثلاث كاميرات خلفية كلهم 12 ميجا بكسل، وكلهم كالتالي: عريضة جدا ومقربة، بالإضافة لمستشعر اللايدار اللي تم إضافته على سلسلة الآيفون 12 برو اللي سبق وشفناه في الآيباد برو. أما الكاميرا الأمامية ففيها كاميرا الترو ديبث بدقة 12 ميجا بكسل مع المستشعرات المختلفة بالتأكيد. والتجارب خير برهان على الكلام اللي بيجي من ناحية الكاميرا. فأول شيء الصور الثابتة، الجوالين يقدمون نتائج ممتازة وكل واحد له طريقة معينة في معالجة الألوان. في الميت 40 برو يقدم صور حارة ومشبعة ذات تفاصيل وجودة مرضية. الآيفون 12 برو يقدم ألوان مشبعة وطبيعية أكثر، وفي ظروف كثيرة يتفوق من ناحية الجودة والتفاصيل. الصور العريضة جدا، الجوالين يقدمون نتائج متقاربة باختلاف نظام معالجة الألوان واللي أعتبره ذوق شخصي، لكن الآيفون 12 برو يتفوق لأنه يعطي زاوية أوسع مقارنة بالميت 40 برو. في التقريب أكيد الميت 40 برو يفوز لأنه يدعم التقريب الحقيقي إلى 5 مرات، وهجين إلى 10 مرات، ورقمي إلى 50 مرة. أما الآيفون 12 برو اللي يقرب حقيقي إلى 2 مرات ويقرب بشكل رقمي إلى 10 مرات. البورتريه النتائج متقاربة مع فرق الألوان ومستوى التغبيش، لكن الآيفون 12 برو في ظروف كثيرة يتفوق من ناحية عزل الحواف عن الخلفية. في التصوير الليلي يوجد تقارب كبير بين الجوالين، لكن الميت 40 برو يسحب الإضاءة بشكل أفضل، وحتى جودة التفاصيل اللي يقدمها أفضل من الآيفون 12 برو، ولكن أثناء أخذنا للقطات فهو يأخذ وقت أطول في سحب الإضاءة ومعالجة الصورة من الوقت اللي تم أخذه مع الآيفون 12 برو. في تصوير الفيديو الفول اتش دي 60 إطار، الجوالين يقدمون ثبات ممتاز ومتقاربين جدا ويقدمون جودة وتفاصيل مرضية، لكن الميت 40 برو أحيانا يواجه مشاكل في معالجة الألوان، ففجأة تقلب باردة وساطعة وبدون سبب، وأتوقع هذه المشكلة حتنحل مع تحديثات لنفس النظام لاحقا بتجي.
في تصوير الفيديو 4K 60 إطار، في تفوق لمصلحة الآيفون 12 برو من ناحية الثبات، وفي الجودة والتفاصيل الميت 40 برو يعطي إزعاج غريب على المجسمات أحيانا. أتوقع مشكلة أيضا السوفت وير تنحل في المستقبل، لكن عموما الآيفون 12 بيتفوق في نقطة التصوير 4K و60 إطار. في تصوير الفيديو الليلي الميت 40 برو يتفوق من ناحية سحب الإضاءة وجودة التفاصيل، لكن الآيفون 12 برو يقدم ثبات أفضل. أيضا الميت 40 برو يواجه مشكلة مشابهة لنظام معالجة الألوان اللي سبق وذكرتها قبل شوي، واللي أتوقع بتنحل مع سوفت وير أبديت قادم. طبعا يبيلكم تشيكوا من وقت هذا الفيديو تاريخه على أساس نعرف السوفت وير أبديت، يمكن يجي بعد يوم يومين من نشر الفيديو أو حتى أسبوع، ما ندري. التصوير البطيء الميت 40 برو يدعم التصوير البطيء إلى دقة 720 و 3840 إطار في الثانية، وكرقم أكيد يعتبر التصوير أبطأ من الآيفون اللي يدعم حتى 240 إطار وبدقة 1080p. في التصوير الكاميرا الأمامية الميت 40 برو يقدم جودة مرضية مع ألوان باردة، ولكن يوجد تنعيم خفيف على البشرة. هذا الشيء تعودنا عليه من جوالات هواوي. وعلى فكرة العدسة في الميت 40 برو تعطيكم زاوية 100 درجة. الآيفون 12 برو يعطي تفاصيل مرضية والوان حارة وطبيعية أكثر، حتى في تفاصيل البشرة واضحة عليها كامل أمور البشرة، ما في تنعيم. في البورتريه الكاميرا الأمامية الجوالين متقاربين بشكل كبير، في فروقات في الألوان وتعتبر ذوق شخصي، ولكن في بعض الظروف الميت 40 برو يقدم عزل أفضل من الآيفون 12. الكاميراتين كلهم قاعدين يصورونا 60 إطار في الثانية بقدرة ال 4K من الكاميرات الأمامية. ما ننسى أنها جوالات رائدة فعندها هذه الإمكانية. لو تلاحظوا هنا في الميت باين أكثر، وهنا في الآيفون صرت في النص. فهذه الصورة الحين مع وجود إضاءة، الإضاءة الصفراء هذه اللي قاعدة تعطي نور. لو غير الإضاءة خليناها بيضة لو سمحت، بس هي على طول الكلر، هي أحرك الكلر يصير عندنا أيوة. شوف الحين صارت بيضة، لاحظين؟ أوكي لا سويناها برضو سطوع. هذه الفرق بين الكاميرا الأمامية من ناحية التصوير مع وجود إضاءة أمامية على نفس الوجه. كملخص للكاميرات نفسها، أي الكفتين ترجح. مقارنة الكاميرات تعتبر أصعب جزئية في المقارنات. الجوالين يقدمون تجربة تصوير مميزة، لكن الآيفون 12 برو في ظروف كثيرة وفي أنماط كثيرة للتصوير قدم تجربة تصوير أفضل. نظام معالجة الصور عليه ممتازة، ودقته واتزانه كان أفضل من الميت 40 برو، وهذا سبب تفوقهم في لغة الأرقام. فالكفة هنا ترجح للآيفون 12 برو، مع كامل الاحترام والتقدير للميت 40 برو اللي أعطانا أنماط تصوير أكثر. ولو أنتم شفتوا من الصور والعينات اللي أنا طلعتها والفيديوهات اللي طلعتها لعينات التصوير بين الجهازين ميول أكثر للميت 40 برو، إذا لكم الحق أنكم تعدلوا النقاط، يا تخلوها متساوية أو تخلوا الكفة ترجع عند الميت 40 برو. أروح للبطارية، وبطارية الميت 40 برو تجي 4400 ملي أمبير، وتدعم شحن سريع 66 واط باستخدام تقنية السوبر تشارج من هواوي، ويشحن من 0 إلى 100% خلال 45 دقيقة بس. تخيلوا أقل من ساعة الجوال ينشحن. أيضا يدعم الشحن اللاسلكي بقوة 50 واط باستخدام تقنية السوبر تشارج أيضا، ويدعم شيء اسمه الشحن اللاسلكي العكسي، يعني من خلال نفس الجهاز وتفعيل نمط الشحن اللاسلكي العكسي يمديكم تشحنوا إكسسوارات وأجهزة أخرى. أما بطارية الآيفون 12 برو فهي 2815 ملي أمبير، وهذا حسب بعض المعلومات وما في تأكيد 100% كم مساحتها من أبل. تدعم الشحن السريع بقوة 20 واط، وتشحن من 0 إلى 50% خلال 30 دقيقة. وأيضا يدعم الشحن اللاسلكي بقدرة 15 واط باستخدام تقنية الماكسيف، أو 7.5 واط باستخدام تقنية التشي المعتادة المتوفرة عند الكل. وأتمنى لو أبل تعلن خاصية الشحن العكسي اللاسلكي، لأنه مفروض هاردوير موجود ولكن بالسوفتوير ما جت هالميزة للحين. طيب الكفة ترجح عند مين في البطارية؟ أكيد الميت 40 برو، لأنه يمتلك بطارية أكبر وقدرة شحن سريعة جدا، والشاحن السريع أيضا يجي في العلبة على عكس الآيفون 12 برو. وأيضا لو تكلمنا عن قدرة الشحن اللاسلكي السريع جدا و50 واط، والشحن العكسي اللي موجود في الجهاز، فتفوق واضح للميت 40 برو. والحين أروح للاتصال والتخزين. فكل الجوالين يدعمون الجيل الخامس. الميت يدعم البلوتوث 5.2، بينما الآيفون 12 برو يدعم البلوتوث 5. كلهم يدعمون الواي فاي 6 والNFC لاستخدامات المختلفة، منها الدفع بواسطة مدى باي في الميت 40 برو، والدفع باستخدام أبل باي في الآيفون 12 برو. خدمات مثل الفولتي ومكالمات الواي فاي مدعومة، لكن تعتمد على المشغل اللي موجود عندكم. أيضا الميت 40 برو يدعم ميزة المالتي سكرين كولابوريشن، واللي حتمكنكم من توصيله على لابتوب هواوي يدعم هالميزة، وإمكانية التحكم بالجوال من خلال نافذة طولية في شاشة اللابتوب بيتم إتاحتها، وتقدروا أيضا تشاركوا الملفات بين الجهازين بسهولة مع هذه الميزة. في خاصية تمكن تسجيل شاشة الآيفون على لابتوبات الماك، ولكن هذه خاصية للتسجيل ما فيها تفاصيل تحكم زي هنا أو نقل ملفات.
الحين أيضا المساحة التخزينية في الميت 40 برو هي 256 جيجا بايت، والذاكرة العشوائية 8 جيجا بايت، وتقدر تشبكوا ذاكرة خارجية من نوع النانو حتى 256 جيجا بايت أو شريحة اتصال إضافية، لأنه الجهاز يدعم شريحتين أو شريحة ونفس كرت الذاكرة النانو. وبرضه ما ننسى أنه الميت 40 برو يدعم الإيسم الشريحة المدمجة. انتقل للآيفون 12 برو اللي مساحاته التخزينية تجي بثلاث خيارات: 128 256 أو 512 جيجا. الذاكرة العشوائية التقريبية بحسب GSM Arena هي 6 جيجا بايت، يدعم تشغيل شريحة عادية بالإضافة لشريحة المدمجة الإيسم. طيب الكفة ترجع عند مين؟ شوفوا، الجوالين كلهم متقاربين إلى حد كبير، لكن الميت 40 برو يمتلك ذاكرة عشوائية أكبر ويدعم تشغيل شريحتين ويدعم التخزين الموسع، وأيضا خيارات الاتصال فيه متقدمة أكثر زي دعم البلوتوث 5.2 وإمكانيات ربطه بلابتوب هواوي والتحكم في الجوال من اللابتوب. فالكفة بترجع عند الميت 40 برو. مع كل الاحترام والتقدير للآيفون 12 برو، الحين أكيد كل الجوالين فيهم مزايا إضافية، ولو قارنت بينهم فألاقي إنه كل مقاومة الماء والغبار متطابقة في الجهازين، وهي بمعيار IP68. هواوي تقدم منظومة مترابطة لا يستهان فيها من أجهزة اللابتوب والساعات وأيضا الأجهزة الذكية زي الميزان وغيرها من الأجهزة، وعندهم ميزة الهواوي شير واللي حيمكنكم من مشاركة ملفاتكم بسرعة عالية في منظومتهم بين الأجهزة اللي تدعم هالميزة. بشكل عام فمنظومتهم قاعدة تتطور، وبشكل كبير مؤخرا تطورها قاعد يزيد. أبل أيضا عندها منظومة خاصة فيها بين أجهزتها زي الساعة وأجهزة الماك والآيفونات وأيضا الآيباد، وتقدم توافق رهيب ودعم أكبر ما بين نفس أجهزة هذه المنظومة، فتقريبا كلهم يدعموا الإير بلاي والإير دروب، وأيضا المنظومة سهلة جدا في الاستخدام. وأكيد المزايا في المنظومة تعني الكثير لبعض الناس. فالكفة في الخصائص الإضافية تروح لمين؟ كالعادة من اسمها خصائص إضافية، ممكن تكون مهمة عند البعض وممكن تكون مهمة جدا عند الآخرين، فما يمديني أعرف من خلال الفيديو وش أجهزتكم اللي من خلالها بتقيموا خيار المنظومة. فأنا عن نفسي بعطي تفضيل شخصي لكل واحد فيكم أن يحط النقاط، وأنا بعطي نقطة لكل واحد من هذه الأجهزة. وآخر نقطة أكيد الأسعار وخدمات ما بعد البيع. الميت 40 برو سعره 4099 ريال وقت ما سويت هذا الفيديو، وباقي العملات أمامكم على الشاشة. محتويات الصندوق: غلاف شفاف، الشاحن السريع وكيبل الشحن، سماعات الأذن. وللتوضيح، الشاحن بيكون على حسب الدولة، وأيضا المحتويات يمكن تفرق من منطقة إلى أخرى. أيضا هواوي نفسها تقدم خدمات كثيرة من ناحية الضمان والصيانة، تحصلوها في موقعهم الرسمي وأيضا في متجرهم الرسمي اللي يتم بيع مختلف الإكسسوارات فيه. فعندهم متجر رسمي موجود في المملكة العربية السعودية أونلاين، وهذا أمر جدا ممتاز. الآيفون 12 برو يبدأ سعره من 4699 ريال، وفي الصندوق فقط كيبل شحن USB Type C، وحاطينهم أسبابهم، فما في راس شحن ولا في سماعة تيجي مع نفس العلبة. الآيفون 12 برو يمديكم تضيفوا خدمات الآبل كير عليه بمبلغ رمزي، بحيث أنه يرتفع السعر ولكن يكون عندكم مزايا ضمان أكثر. أيضا إكسسوارات الآيفون بشكل عام سواء الرسمية أو غير الرسمية منتشرة بشكل كبير جدا في كل مكان. مراكز الصيانة الرسمية موجودة في المملكة، ولكن ما لهم متجر إلكتروني خاص فيهم رسمي في المملكة العربية السعودية. فالكفة ترجع عند مين؟ الجوالين أسعارهم متقاربة بشكل كبير، لكن إذا جيتوا فكرتوا في نفس الآيفون مع شراء الشاحن بتلاقوا فرق السعر واضح. فالكفة بترجع عند الميت 40 برو، لأنه يجي بكامل محتوياته من غلاف شفاف وشاحن والأشياء الأخرى بعكس الآيفون. ولكن مع الاحترام والتقدير للآيفون اللي يوم تيجي تبيعوه بعد سنة هتلاقوا أنه ما زال متمسك بجزئية ضخمة من سعره. وكذا لاحظنا أنه في تفوق موجود واضح في النقاط الأساسية وفي التقنيات للميت 40 برو على الآيفون 12 برو. يمكن أنكم يوم مشيتوا معاي في نفس هذه المقارنة لقيتوا كفات تختلف، وبالتأكيد وصلتكم نتيجة مختلفة، فشاركوها معاي في وصف الحلقة. يظل أبل شركة جدا قوية، وهواوي شركة جدا قوية ثبتت نفسها خلال سنوات بسيطة. ولو كانت المقارنة في وقت مختلف يكون فيه خدمات جوجل مدعومة بالكامل، والكاميرا حصلت على كامل التحديثات اللي تصلح كل شيء في الميت، فيمكن كانت النتيجة تختلف بشكل كبير. ونهاية الفيديو كل فيديو أكيد لغة الأرقام هي الأساس، وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.